كنت خائفا في أول مرة. المرة الثانية كانت أسهل بكثير، وبعد المرة الثالثة كنت على استعداد تام لفعلها. الجملة دي مرعبة لما تعرف إن اللي قالها شخص كان بيشرح البشر وهم صحيين، كان بيقطع أعضائهم علشان يعمل تجارب عليهم. والمرعب أكتر إن الشخص ده ما كانش لوحده، كان معاه وحدة كاملة من الأطباء في الجيش الإمبراطوري الياباني. سمعنا عن سجون بتتفنن في تعذيب المساجين وقتلهم، وبيصنع أمراض وأوبئة يستخدمها في حروبه. حكاية النهاردة عن واحدة من أبشع جرائم الحرب في التاريخ، حكاية وحدة الجحيم، الوحدة 731. بس قبل ما تبدأ ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة لو لسه مش مشترك، تصلي بينا على النبي. الوحدة 731 واللي بتتنطق باليابانية نانا سانيتشي بوتاي. الوحدة دي رسميا كانت معروفة في الجيش الإمبراطوري الياباني باسم دايرة كيمبايتاي السياسية، ومختبر أبحاث الوقاية من الأوبئة. بس صباح الفل، يعني كل ده كان هاري. الحقيقة إن الوحدة دي كانت شغالة في أبحاث وتطوير الحرب البيولوجية والكيميائية، يعني بالصلاة على النبي كده كانوا بيربوا شوية بكتيريا وفيروسات علشان يسيبوهم على الناس. بدأت جرائم الوحدة 731 لما مسك شيرويتشي، وده طبيب وعالم أحياء مجهرية ياباني. مسك شيرويتشي قائد العام في الوحدة دي، واللي كانت سمعتها أصلا زي الزفت. ومن هنا بدأ يشج طريقة في حياته العسكرية والطبية سنة 1932. كانت مهمة الحاج ده بقى إنه يعمل تجارب سرية على الناس اللي كانت محبوسة في معسكر اعتقال سري، وده كان بتمويل من الحكومة اليابانية. إتشي كان عنده في المكان ده أكتر من 150 مبنى اتبنوا في مجمع ضخم، يقدر يحبس جوه المجمع ده 400 سجين. وهو ده المكان اللي اتسمى الوحدة 731، وهو ده المكان اللي كل البلاوي كانت بتتعمل فيه تحت اسم قسم الوقاية من الأوبئة وتنقية المياه. وده كان في جيش كوانتونج. من سنة 1942 لسنة 1945 بدأ إتشي تجاربه البشعة على الصينيين وهم عايشين. البني آدم ده كان بيعتبر الصينيين بشر من الدرجة التانية، وإنهم اتخلقوا للتجارب، والتجارب دي كان الغرض منها إنهم ينقذوا البشر اللي كانوا من الدرجة الأولى. وقال إيه؟ كل المصايب اللي بيعملوها دي علشان البحث الطبي، وعلشان يقدروا يحموا اليابان ويهزموا أعدائهم وقت الحرب. هو الوسخ هيقول أنا وسخ يعني؟ المهم النشاطات في الوحدة دي كانت مشبوهة، وما كانش حد بيترحم، رجالة وستات وأطفال رضع وحوامل وكبار سن. الوحدة دي كان عندها جهاز تبريد بينزل درجة الحرارة ل 50 درجة فهرنهايت تحت الصفر، وكانوا بيستخدموا الجهاز ده في تجميد دراعات ورجلين المساجين، وده علشان يجربوا ويشوفوا تأثير البرودة عليهم، وبعدها يدوبوا التلج على الأعضاء دي علشان يشوفوا تعفن اللحم البشري. ده غير إنهم كانوا بيضربوا نار على بطن المساجين، وده علشان الجراحين اليابانيين يتدربوا على إنهم يطلعوا الرصاص من الجسم. وطبعا ده غير إنهم كانوا بيقطعوا إيدين ورجلين المساجين من غير أي تخدير. وتخيل انهم كانوا بيحقنوهم بميه البحر عشان يجربوا يشوفوا ان ميه البحر المالحه دي هتنفع مكان محلول الملح الطبي ولا لا. كفايه بقى كده ونتلم. ازاي؟ تخيل انسان يشيل من جسم انسان تاني عضو مهم زي الكبد، ويفضل مستني يشوفوا هيموت بعد قد ايه من غيره. طبعا ده غير ان هم كانوا بيعرضوهم لغازات سامه زي الفسفور، ده كله علشان بس يعرفوا ايه اللي هيحصل للجسم. لكن من اخطر التجارب اللي كانوا بيعملوها في المكان ده هي التجارب الفيروسية، إنهم كانوا بيحقنوا المساجين بفيروسات وبكتيريا قاتلة زي الطاعون والكوليرا والزهري والتيفويد، وقدروا في وسط التجارب دي كلها إنهم يعملوا قنابل بيولوجية من الأمراض دي. متخيل إنهم بيلعبوا بأمراض كل مرض فيهم قادر إنه ينهي البشر كلهم ويريح الكوكب منهم. الكافر ابن الكلب اللي اسمه إيتشي كان بيسمم الحلويات والأكل ويوزعهم على المساجين الصينيين اللي موجودين، واللي كانوا بيموتوا من الجوع، وافتكروا يا عيني انهم كده بيكرموهم وبيعاملوهم كويس، ده على اساس ان هم عايشين في دريم بارك يعني مش سجن. وبعد ما الرجاله دي كلها تتسمم كده ياخدوهم ويشرحوا. تقديرات الوفيات بسبب الامراض في الوحده دي بتتراوح ما بين 200,000 ل 530,000، وطبعا معظمهم صينيين من رجاله وستات واطفال ورضع. خلصت الحرب العالميه واستسلم الامبراطور الياباني. ساعتها عرف إن لو اتمسك هيتحاسب حساب الملكيه، فالراجل من جبروته زور خبر وفاته، يعني نشر خبر واشاعه انه مات واختفى لغايه لما اتمسك واتسلم لامريكا سنه 1946. وطبعا المفروض انه يتحقق معاه والعداله تاخد مجراها وياخد على دماغه. لكن في الوقت ده امريكا ما كانتش بتفكر في حاجه غير السوفييت، واهم حاجه عندهم في الوقت ده انهم مش عاوزين السوفييت يوصلوا لنتائج التجارب البيولوجيه دي. الامريكان كانوا عاوزين يستخدموا
نتائج الابحاث والتجارب دي في الابحاث بتاعتهم في مجال الحرب البيولوجيه. المجرم بقى اللي اسمه ايتشي عرض عليهم انه يديهم النتائج دي والتفاصيل مقابل انه يكون عنده حصانه من جرائم الحرب اللي هو هببها وما يتحاكمش. وللاسف هو ده اللي حصل. امريكا ادت ايتشي ومسؤولين كتير عن المجزره اللي حصلت دي حصانه ضد المحاكمه، ومحدش فيهم اتمد على رجليه حتى. كنت خائفا في اول مره، والمره الثانيه كانت اسهل بكثير، وبعد المره الثالثه كنت على استعداد تام لفعلها. ده اللي قاله كين يواسا، واللي كان واحد من ال1000 شخص اللي كانوا بيشرحوا المساجين وهم صاحيين. يواسا كان شاب في اواخر العشرينات. تخيل شاب في اواخر العشرينات عمل اول تجربه لتشريح بني ادم صاحي من غير اي تخدير، وده كان بعد 6 أسابيع بس من تاريخ خدمته في الجيش الياباني. يواسا بيقول في كلامه انه كان خايف في الاول، لكن مع الوقت الموضوع بالنسبه له بقى عادي، حاجه كده بيعملها من غير ما يفكر ولا يحس. ده غير انه بيقول انه ما كانش واخد باله اصلا ان اللي بيعمله ده حاجه بشعه، وما خدش باله غير لما الحرب خلصت. فضل من بعدها يتكلم ويفضح في كل الجرائم اللي كان بيعملها الضباط دول، وهو واحد منهم. تقدر تقول كده انه كان بيحاول انه يريح ضميره لغايه لما مات سنة 2010. السؤال اللي لازم يتسأل بالله عليك، ازاي ما خدش باله ان اللي بيعمله ده من تشريح بني ادمين صحيين وتقطيع اعضائهم وحاجات ملاش اي علاقة بالانسانية؟ ازاي بني ادم يتعامل مع بني ادم تاني صاحي على انه ضفدعة ويشرحها؟ مش يمكن في الوقت ده كان مجبر او كان قرفان من اللي كان بيعمله؟ المصيبة ان الاجابة لا، وانه ما كانش فارق معاه اصلا. الموضوع هنا في الاغلب ليه علاقة بفكرة من عاشر الأم 40 يوم. مفيش حاجة تأثر على البني آدم وتلعب في أساسياته أكتر من الناس اللي هو عايش معاهم. والموضوع مش صعب، كل اللي الإنسان محتاجه إنه يشوف ناس بتعمل الحاجة دي. إشمعنى أنا يعني؟ علشان كده الرسول صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن لا يكون إمع، يقول إن أحسن الناس أحسن وإن أساءوا أساء. نرجع تاني ليواسا اللي بيقول إنهم من كتر ما اتعودوا على اللي هم بيعملوه كانوا بيقعدوا آخر اليوم كده يسألوا بعض: أنت وقعت كام شريحة النهاردة؟ والشرايح دي كان فيها عينات بشرية. طبعا هو ما كانش فارق لهم وما كانوش شايفينهم بني ادمين. عاوز اسالك انت سؤال بقى، لو انت كنت مكان يواسا ولقيت نفسك عسكري مكانه، تفتكر كنت هتعمل نفس اللي هو عمله هو وال1000 التانيين وتنسى ان اللي كنت بتعذبهم دول بشر زيهم زيك؟ قول لي على اجابه السؤال ده تحت في الكومنتات، وفي النهايه ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه لو لسه مش مشترك، وسلام.